الدنيا اذتنا شكثر، الدنيا اذتنا شكثر، بس والله ما ذلينا. عدنا الكرامة من الصغر، على المستحى تربينا، بس للأسف بعض البشر ما غزروا وياهم تعب ولهم سنين الطينة. سوينا زينات شكثر، لو ندري ما سوينا. المشكلة بهاي البشر، احنا سويناهم بشر، ومن صار عندهم كم فلس يتكبرون علينا. لا تعب غزر لا مليح، بنادم الما يستحي بيش نكسر عينه. الشدة باكر تنتهي ونقوم غصبا عالجرح ونصيح ها ردينا، وذول العلينا تكبروا، باكر من يدور الوقت نسحقهم برجلينا. احسنت ابو يسر. الوقت نسحقهم.